السلام عليكم، شخباركم؟ اليوم جيتكم واحد انتي كيك تري سامبل سهل للتحضير وكيجي زوين في نفس الوقت. دونك نعطيكم دابا المقادير. عندي هنا جوج تفاحات، درتهم شويه ديال الحامض، عندي 3 البيضات، عندي كاس ديال الليمون، عندي انا كندير 3 الخمارات باش كيجي خامر زوين، عندي هنا السكر 120 غرام، عندي شويه ديال الزبيب، عندي 80 غرام ديال الزيت نباتيه، هنا عندي واحد لا مارمولاد صوبتها بالليمون، دابا نوريكم الطريقه من بعد. هنا عندي الطحين، عندي 200 غرام ديال الطحين. هنا عندي لي زاماند افيلي، القرفه وشويه ديال السكينجبير. دونك لو مول ها هو هنا راني صوبتو. دونك غادي نبداو ان شاء الله باذن الله، نبداو في المقادير. كيك ساهل. شنو زدت فيه شويه ديال القرفه وسكينجبير. دونك غادي نبداو على بركه الله في الترمومتر. سي با غاف. دونك غادي نبدا بالبيض. عندي 3 البيضات درتهم، غنزيد السكر، غندير الزيت 80 غرام، كيجي غزال ساهل، كيجي غزال 80 غرام ديال الزيت. فوالا غادي نزيد كلشي مقادير كامل في وحده. غنزيد التفاح باش كيبقى له كل التفاح. كاين اللي كيديروا مع لاباط بحال اللي غندير انا، كاين اللي كيديروا فوق لاباط. انا جي ديسيدي اوجوردي نديرهم في لاباط. عندي كاس ديال الليمون، جو دورانج. فوالا دونك غادي شنو غنزيد، بحال نبدا هادشي ومن بعد غادي نزيدو لا فارين والزبيب. فوالا دونك هنا غادي ندير 10 سكوند ترموميكس، ندير 10 سكوند. هنا غندير لا فيتاس 10. فوالا دغيا متعطلش. فوالا الخليط ها هو. فوالا الخليط كيجي خفيف زوين. فوالا دونك شنو غنزيد دابا؟ غادي نزيد 120 غرام ديال، دونك راه ما جبدتش لا بالانس حيت كلشي عبرتو قبل. 120 غرام ديال الفارين. فوالا غنزيد الزبيب، درت واحد 2 كويغ، جوج معالق كبارين. فوالا دونك الثومي قليل، القرفه. دونك القرفه غندير معلقه صغيره تيجي بنين في نفس الوقت. مع دابا شويه الحال بارد، استمتي كاطو ديال البرد. فوالا غندير معلق ديال القرفه كما صبحت لكم. هاد القرفه راه كنصوبها على اليد، كنصوبها في الترموميكس. فوالا اون كويغي ديال القرفه وسكينجبير غندير غير نص معلقه صغيره، كيجي بنين كيجي لذيذ. دونك شنو بقى لي دابا؟ بقى لي غير لي زاماند فيلي حتى لافان، وبقات لي الخميره انا غادي نديرها دابا. مع هاد البرد انتي كيك كمسا غيش كيجي بنين. فوالا دونك دابا درت الخميره، درتنا كلشي. غادي جو رابي لي باروا هكا صافي. غادي
تغطي غادي ندير لها حتى هي 10 سكوند ندير لو غوبلي دوزور ندير 10 سكوند secondes. C'est rapidos. 10 secondes, vitesse 10. دونك فوالا الخليط كيجي غزال. هدايا خمرات لي في لو بول. دونك هاد لاباط غادي نديرها في المول ونخليها حتى طيب. غادي نبدا نخرجها وندير لها تزيين. دونك شفتو دغيا مسربي كيجي بنين نفس الوقت. فوالا ها الخليط. فوالا ها الخليط ديال الكيك. فوالا فيه تفاح ليمون تري كروستيون. فوالا دونك دابا غادي نديرو الفوغ راه شاعل 180 غرام درتو. غادي نديرو بوغ 30 مينوت وغادي من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نديكوري لو كيك. دونك لو كيك غادي عندي لي زامون ديفيلي هما هنا زامون ديفيلي وعندي هاد لا مارمولاد صورتها البارح المارمولاد دورانج. فوالا من بعد نحط لكم لا روسيت هي غنديرها من الفوق حيت درت لو كيك باز دورانج. دونك مع الليمون تبارك الله موجود عندنا في البلاد. دونك فوالا دونك خليتكم ومن بعد نرجع لكم باش نديرو لي فينيشن. دابا غادي نديرو في الفران. لو كيك ها هو وجد خرجته من الفران. شوفوا الجناب ديالو راه طايب مزيان. فوالا راه طايب. فوالا دونك ريحه زوينه ريحه سكينجبير وريحه القرفه وهنا درت لا مارمولاد ديال الليمون. غدا غادي نصاوب وحده اخرى غادي نحطها لكم في لاشين. هذه صاوبتها غير بالليمون وخيزو. دونك سي اون بحال لا كونفيتور سي اون كونفيتور ولا مارمولاد اللي بغا يدوز بها هكذا. ما بغيتش نيطاليها سور لو غاتو حيت الطيبه ديال السكينجبير والقرفه بغيت نخليها كما راه هي. واللي بغا يديرها يقدر يعملها ولا اون كونفيتور اللي عندكم في الدار. مي دو بريفيرونس لو كونفيتور اللي كيتصاوبوا في الدار كيجيو اليد. دونك جو في traduire pour les gens qui ne comprennent pas l'arabe. Ça c'est un cake qui est très simple à base de gingembre et de cannelle. Donc pour ce cake il m'a fallu 3 œufs, 3 levures de 8 grammes chacune. Il m'a fallu 80 grammes d'huile de tournesol, plus 200 grammes de farine et 120 grammes de sucre. Moi je ne mets pas trop sucré et c'est bon. Ça va, 120 grammes de sucre c'est juste le nécessaire. Voilà, donc j'ai mis 2 pommes que j'ai épluchées, arrosé un peu de citron que j'ai mis dans mon bol mixeur et tout a été mixé. Donc il y a plusieurs sortes. J'aurais pu les mettre dessus le gâteau, mais là j'ai préféré mettre dans la pâte. Vraiment c'est un très bon goût. Et voilà. Donc c'est un petit cake qui est très... Et ben là je suis en train de vous expliquer, mais l'odeur, vraiment l'odeur très très bonne. Et là j'ai fait une marmelade d'orange. Alors comme les oranges, on en a beaucoup ici au Maroc. Alors cette marmelade je l'ai faite, c'est une confiture et marmelade si vous voulez. Je l'ai faite à base de carottes et d'orange. Et un peu de sucre. Et j'ai mis un tout petit peu de cannelle. Voilà, alors donc j'espère que vous allez le faire. Il est très simple et très très bon en plus. Voilà, c'est un gâteau qui est très très simple. Alors je vous dis au revoir et à la prochaine. Et je remercie beaucoup les gens qui s'inscrivent dans ma chaîne.
Alors, à la prochaine. Voilà le gâteau, le cake plutôt, je l'ai coupé. Voilà ce que ça donne. Vraiment, il est très très bon. Avec une odeur impeccable. Voilà. Alors, à la prochaine.